وبركاته. إن من أعظم النعم وأجلها أن يرزقك الله بأب مليء بالطموح، وأن يرزقك بأم صانعة للطموح. إن من أعظم النعم أن يرزق الله عز وجل الإنسان منا بإخوة يعينون، حالهم سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا مبينا. إن من أجل النعم قدرا أن يرزقك الله عز وجل أسرة مترابطة تنظر إلى الأمور إلى معاليها، بعدها كبعد السماء والأرض، نظرتها أعظم من كل شيء في حياة الإنسان. ما هو حجم الإنسان منا إلى الجبل، ولكن يوم أن يطالع شموخ الجبال يتعلم كيف يصنع المجد وصلابة المجد. ولذلك يقول الشاعر: ولم أرى في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. أعظم نعمة أن يكون الزوج وزوجته يضعون برنامجا مخططا ممنتجا مبدعا حتى يصنعان أجيالا فعلا تكون ذات طموح.